السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سالو تو الموند، دازو في اللون ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم قررت ندير فيديو خفيف ظريف كيفاش دوموندي السيرتيفيكان داكسبتاسيون ديالك للكاك ولا لسي ا كو بور لي الجيريان لي ماروكان لي تونيزيان. المهم راهم لي زيتاب كيف دونك الحاجة الأولى السي ا كو هي ورقة تعطيها لك وزارة الهجرة تاع الكيباك باه تقرا في كندا وتخدم في كندا وتعيش في كندا. دونك الورقة هذه مهمة جدا، لازم تجيبها. وفي لي بروسيدور تاع رخصة الدراسة كاين تروا زيتاب. دوموندي لادميسيون، كي تلحق لك لادميسيون نروحو ليطاب هذه. ليطاب هذه نسحقو لادميسيون تاعنا فيرسيون بابي، نسحقوها تمبريميها ونسحقوها. كي تلحق لك لادميسيون نروحو ليطاب تاع السيركو ونديرو الإجراءات. عندهم من بلاتفورم سور النت، هاو الموقع تاعهم، الموقع الرسمي. هذا هو الموقع الرسمي الوحيد باه تقدر دوموندي السيركو نتاعك. الحاجة الأولى نروحو faire une nouvelle demande. نكليكيو هنا commencer la demande ونبداو نعمرو الفورميلار هذه. ماهيش حاجة واعرة. باغ اكزومبل هنا قالك الاسم واللقب تاعك، نكتب باغ اكزومبل يوسف زيتي سونسيال، الاسم واللقب ديالك. هنا يقولك ماسكولا ولا فيمينا خير على حسب السكس ديالك. هنا الا راك مزوج ولا سيليباتير ولا ديفورسي هم باينين. حنا نديرو ماسكولا ونديرو سيليباتير. فوالا. هنا دير لا دات دو نيسونس ديالك، ليو دو نيسونس، البلد البي الجيري. هنا كيف نديرو الجيري. هنا اللغة كاين تقدر دير عرب ولا دير بربر كامل كيما تحب. فوالا بربر يا اوتر لونغ. فوالا كليكو سيفون. ومن بعد نروحو لادريس دو كوريسبوندونس. هنا لادريس هذا لازم ديرو صحيح باسكو راح يبعثولك سي ا كو فيرسيون بابي. دونك مام الا ما لحقش معليش، ليسونسيال حنا ليسونسيال هما يطلبوا منك باه يبعثوها فيرسيون بابي. دونك دير لادريس تاعك بيان. فوالا لادريس لا فيل بيي كود بوستال. دير كود بوستال. هنا ليو دو ريزيدونس اكطوال، واش من البلد اللي راك ساكن فيه ديال الجيري. ومن بعد هنا دير لادريس ايميل. باغ اكزومبل انت دير لادريس تاعك صحيح. هذا هو. فوالا. هنا لونغ كوريسبوندونس شغل كي يتصلوا بيك ولا يعطيوك سي ا كو اسكو بالفرونسي ولا بالانجلي كيما حبيت. حنا خيرو فرونسي. هنا قالك شحال اللي يروحوا معاك لكندا. انا نديرو 0. الا كانوا زوج دير زوج تعمر لي رونسيمون تاعهم. هاي ساهلين كيف ساهله، لي زيتاب ساهلين ماهيش حاجه واعره. نروحو لهنا. قالك نيفو ديتود. هنا سواء عندك سي ولا سيكوندير جينيرال ولا بروفيسيونال ولا يونيفرسيتير. دونك الى دار دي او بي دير سيكوندير بروفيسيونال ولا داك. الى عندك داك ولا دي او بي دير هذه. الى عندك تقرا باغ اكزومبل دوموندي تعطيولك بكالوريا دير بريمي سيكل، ولا عطاولك ميتريز دير دوزيام سيكل، ولا عندك دكتوراه عندك تروازيام سيكل. هنا جينيرالمون اسونسيال. هنا باغ اكزومبل كي يكون واحد، هذه لازم نعرفوها. كي يكون واحد عنده جاب الباك العام هذا قادر يدير بكالوريا، ما يدير ني دي او بي ني والو، يدير بكالوريا. واللي عنده لا ليسونس كيف قادر يدير بكالوريا، ماهيش ديغراداسيون ديبلوم ديغراداسيون نيفو، ولا يدير بكالوريا. واللي عنده باغ اكزومبل ماستر وعنده دي نوت ملاح، الكيرسيس تاعو يونيفرسيتاري يكون مليح، ماذا به يخير ميتريز. فهمتوا كيفاه؟ ما ديرش نتا عندك باغ اكزومبل ماستر دير بكالوريا ولا دير دي او بي، سي انجوست. ديغراداسيون دو نيفو. وثاني بزاف حوايج. لاجون ديميغراسيون في البيرمي ديتود عنده حكايه، عنده دي زارغومون باه يحكمك سوا. دونك الا عندك باك دير بكالوريا، عندك تقرا دوزيام اني دير بكالوريا، تقرا لا ليسونس دير بكالوريا، الا عندك ماستر دير ميتريز.
لازم يكونوا عندك دي بون نوت سينو ما يقبلوكش. ادخل المواقع تاع لي زونيفرسيتي تشوف لي كونديسيون دادميسيون واقرا تماك مليح وتعرف اشكو انت ادميسيبل ولا لا. فهمتوا كيفاه؟ واللي باغ اكزومبل يقرا في الليسي هذاك يقدر يدير دي او بي ولا يدير ان داك، سواء ان داك تكنيك ولا سونسيون، هو اللي على بالو سواء يدير داك ولا دي او بي. دونك نصيحه ما ديروش الدي او بي الا قدر دير بكالوريا، وما ديرش دي او بي الا قدر دير ميتريز. فوالا طلع النيفو ديالك توجور. ومن بعد حكايه تاع الدي او بي هذه ومن بعد كي تجيب البيرمي ديتود تاعك، ومن بعد كي تجيب البيرمي ديتود تاعك سي بون طلع لكندا تماك قادر دير دي او بي على روحك. باسكو الناس يديروا دي او بي علاه الحاجه الاولى لا ديوري تاعها صغيره و 17 موا 15 موا 18 موا ماكسيموم. اون بليس دراهم تسمى لا فورماسيون تخلصها 21000 باغ اكزومبل. نقولوا لا فورماسيون كاع دي او بي في لافورماتيك في سان ميشيل ولا في تيكات ولا في ايرزينغ ولا ما على باليش، هادو سي دي زيكول دي زانستيتو. الا درت باغ اكزومبل في تيكات درت انفورماتيك راح تخلص 21000 21000 كاع لا فورماسيون. مي كون تقرا في لونيفرسيتي شاك عام تخلص 18000 17000 19000 21000 شاك عام. دونك المينيموم لازم لك 3 سنين ولا 4 سنين ياك. دونك كل عام تخلص 21000 بزاف. وثاني باه تولي ريزيدون بيرمانون حتى تكمل قرايتك ودير الدبلوم. دونك الناس يقول لك ما نخسر دراهمي بزاف وما نخسر الوقت ندير دي او بي. دونك ومن بعد يجي شونجمون ستاتيو، هذه حكايه واحد، شونجمون تاع السيراكيو هذه حكايه واحده اخرى. دونك نروحو له نديرو باغ اكزومبل بكالوريا. واش من البروغرام دير باغ اكزومبل بكالوريا اون ادمنستراسيون، هذه قال لك البروغرام دي شونج، هذه حنا ما تخصناش وما نديروهاش يعني من الجزائر فريمون باسكو رانا متاخرين شويه. دونك نديرو نو. هنا يقول لك لا دات تاع الديبي البروغرام ديالك، تبع في لادميسيون ولا روح للسيت اوفيسيال تاعهم منين جبت لادميسيون ديالك من لونيفرسيتي تلقى لي دات وقتها يبداو وقتها يكملوا. هنا دير لاصوم تاع لاصوم تاع القرايه تاعك في عام واحد، ما ديرش 3 سنين ولا دير عام واحد. الا كانت 18000 العام دير 18000، هاي خليها هكذا 18000 دير 18000. دونك نديرو سويفون. هنا يقول لك واش من ليكول ولا لانستيتيو ولا لونيفرسيتي ولا خير. باغ اكزومبل حنا نديرو لافال، هذه مليحه لافال يونيفرسيتي مليحه. هذه يقول لك الا عندك السياكو مقبل، الا كان عندك سياكو مقبل ديري وي وتعمر. هذا عطيلك واحد النيميرو تعمرو، فوالا تعمرو هنا ودير لا دات وقتها يبدا وقتها يكمل. والبروغرام عطيلك هنا اسكو شونجيت البروغرام ولا ما شونجيتش ولا. دونك هاي ديك باينه. دونك حنا نديرو لا بروميير فوا دونك نو. نديرو سويفون. هنا نروحو ديريكت بيرو كنديان دي فيزا ليترونجي. حنا كنديان دي فيزا ليترونجي نروحو له نديرو باري. اوكي بي سي في باري. باغ اكزومبل كانوا زعما تبعت لهم ورق بلي عندك دراهم ومنا مي بور لي الجيريان دونك ما نبعثوهاش الورقه هذه. دونك ليطاب هذه خطيتنا. فوالا هنا يقول لك اسكو نبعثو السياكو نتاعك للونيفرسيتي، يقول لهم وي سويفون. هنا يقول لك اسكو نبعثو واحد لباباك ولا تيتولار ليغال ولا. دونك هذه دير نو سي با لابال. كيف هذه دير نو سي با لابال، هذه دير نو سي با لابال. اقرا تفهم. ها هو ريكوبيلاتيف. دونك الا تقدر تموديفي كاش حاجه ولا موديفي على روحك. ندير سويفون. فوالا هنا يعطي لك الكود، كود يوتيليزاتور لازم تكتبوه، لازم ما تنساش ولازم يكون صحيح. دونك باغ اكزومبل يو 20. هنا نعاودو يو 20. هنا نديرو مود باس، ندير مود باس مليح. هنا نعاودوه.
هنا سي دي كيسيون دو سيكوريتي. هنا الا راح لك الكود ديتيليزاتور ولا تقدر تريكيبيرهم بلي كيسيون دو سيكوريتي هادو لازم تحفظهم. هاي خيرو هنا باغ اكزومبل كولور فري نوار ولا دير روج ولا دير بلو كيما تحب. فاكونس انا نكتب كندا ندير كندا. فوالا سي دي كيسيون دو سيكوريتي. خير اللي حبيتها انت ماشي غير اللي راني مخيرهم انا. هذه يقول لك اسكو نبعثوا لك دي زيميل دي ميزاجور ولا قول لهم وي. sauvegarder ما دوموند يعطي لك النيميرو هذا غاردي عندك اون كاو. فوالا كتبو غاردي عندك. فوالا هذا ما كان. ومن بعد الا تخلص روح ديريكت البايمون بروسيديو بايمون. الا تخلص ومن بعد ولا كاع صاحبك يخلص لك هذيك حاجه واحده اخرى ديكونيكتي. ومن بعد ليسونسيال تعاود تدخل باغ اكزومبل نروحو للبايمون. دي فوا البايمون ما راهش يجوز اليامات هادو. البايمون ما راهش يجوز. دونك الا واحد عنده مشكل ولا في البايمون ويتقلق ولا عاود دو فوا تروا فوا يجوز لك نورمال. هاي عندك تخلص 116 دولار كنديان. شوف لي عنده كارت فيزا ولا يخلص لك. انا هاهم لي زانفورماسيون تيتولار تاع لا كارت نيميرو د لا كارت. انا دات ديكسبيراسيون الكود ودير تريتي لا ترانزاكسيون. هذا ما كان. دوك نوري لكم كيفاش تلقاوها اون بعد. هاي كيفاه كي تخلص تروح لهنا كي تخلص توجور تعاود ديكونيكتي تروح لهنا كونسولتي مون دوسي باغ اكزومبل تلقاها كيما لا سي فوالا نوري لكم بك كيفاش تلقاوها. فوالا دير الكود ديتيليزاتور اللي قلت لكم حفظوه والمود باس هذا مكان وتدخل. فوالا تلقاها هكذا باسكو هذا وين درتلو صاحبي هذا وين درتلو دونك تلقاها هكذا. روح لهنا هاي الزائد هذا بلوس هذا. فوالا تيليشارجيها تيليشارجيها. فوالا كي تيليشارجيها دي فوا كي دير البايمون تعاود ديكونيكتي ريح واحد 10 دقايق باه تكونيكتي. دي فوا ما تلقاهاش دي فوا ما تفتحلكش. دونك كي دير البايمون ديكونيكتي اصبر واحد 10 دقايق عاود كونيكتي وتلقاها واجده طلعها. هذه كي دير البايمون كي تكمل البايمون يبعثولك هذا. فوالا والله فوالا ها هو واش يبعثولك. الديكلاراسيون هذه ديري سينيي باغ اكزومبل فيل بي لو لا دات. سينياتور ماذا بك لا سينياتور تكون كيما تاع الباسبور. هذه بالك دير لا سينياتور ماشي كيما تاع الباسبور. دير كيما تاع الباسبور. امبريمي هادو وكتب فيل باغ اكزومبل بويرا الجيري لو لا دات دوجوردي ما على بالي 16/5/2020. وهنا دير سينياتور لازم تسيني كيما تاع الباسبور. ونروحو للدوزيام هذه هنا نكوشيو هادو بستيلو. وهنا نحطو لا فوتو. مور لا فوتو نكتبو الاسم واللقب. مور لا فوتو نكتبو الاسم واللقب ونكوشيو هادو ونبعثوه لادريس هذه سيرفيس دو زيتيديون مينيستير دو ليميغراسيون طف في الكيباك نبعثوه لادريس هذه. دونك امبريمي زوج ورق هادو كوشي هنا اكتب الاسم واللقب تحت لا فوتو ديالك ولصقها غرافيها هنا باينه تكتب الفيل بي لا دات ولا سيناتور تكون كيما تاع الباسبور. كي تامبريميهم تبعث لهم. هاي واش تبعث لهم كامل. دونك ما تزيدش فوق هادو. عندك الفورميلار هذه هاي باينه. ودوزيام لا فوتو قالك لصقها هنا وكتب الاسم واللقب تاعك وكوليها هنا وبعث لهم الباسبور ولا دميسيون تاعك. هذا ما كان ديرهم في انفلوب اديهم الاماس ولا لابوست ديرهم هنا وبعثهم. هذا ما كان. ومن بعد تلقى لا ريبونس ديالك دي فوا يطولوا باسكو لي ديلي تريتمون يتخلفوا. ما تقدرش تقول انا ما رجعوليش وهذا رجعوا له. دونك لي ديلي تريتمون يتخلفوا بزاف. كل واحد دي فوا واحد يبعثوا 20 جور يبعثوا له. واحد يريح 3 موا. دونك كل واحد وزهرو وثاني لي ديلي تريتمون يتخالفوا. دي فوا يطلعوهم دي فوا يهبطوهم دي فوا ما على باليش. اسونسيال اصبر عندك الماكسيموم 90 جور في السيت اوفيسيال تاعهم يقول لك الماكسيموم 90 جور.
دونك كي يجوز 90 جور تقدر تعيط لهم يبعثولك سور بلاص، تعيط لهم يبعثولك سور بلاص. دونك السي اي كيو كيف نلقاوه؟ ان اكزومبل نعاود، هذا بعثت لهم كامل. نعاودو ندخلو للموقع هذا كونسلتي مون دوسي بار اكزومبل. شكون نديرو بار اكزومبل عاود دخل. كي تعاود تدخل فوالا هكذا تلقى ديليفيرونس فوتر سي اي كيو. هاوليك السي اي كيو ديالك، تلقى هكذا و تيليشارجيه امبريميه وتربح. هاو لحق لك السي اي كيو، هذا هو السي اي كيو تلقى هكذا. دونك ثاني نزيد نفهمكم في حاجه، السي اي كيو كاين دي فوا وين يصلح كي تروبورتي لا سيسيون، وين يصلح وين دي فوا ما يصلحش. دونك السي اي كيو تاع لا سيسيون ديفير، الا جبت لادميسيون انا لا سيسيون ديفير وطلبت السي اي كيو لا سيسيون ديفير، دونك السي اي كيو لا سيسيون ديفير ما يصلحش لا سيسيون ديتي وما يصلحش لا سيسيون دو طون. هذه ديرها في بالك مليح. السي اي كيو تاع لا سيسيون ديتي كيف ما يصلحش لا سيسيون دو طون وما يصلحش لا سيسيون ديفير. عندك غير السي اي كيو تاع لا سيسيون دو طون يصلح لا سيسيون ديفير. دونك الا بار اكزومبل جبت لادميسيون لسبتمبر وجبت السي اي كيو كيف لسبتمبر مي ما لحقتش، دونك تروبورتي لادميسيون ديالك لا سيسيون ديفير والسي اي كيو ما تروبورتيش، ما تبعث ما والو، السي اي كيو ديالك يصلح من لا سيسيون دو طون لا سيسيون ديفير. دونك هذه حاجه لازم نقولوها لكم. وثاني السي اي كيو تاع دي او بي ما يصلحش ندير به لي بروسيدور تاع الباكالوريا ولا ميتريز. دونك الا بار اكزومبل دومونديت سي اي كيو دي او بي ومن بعد ندمت رحت جبت لادميسيون لونيفرسيتي وحبيت ديبوزي البيرمي ديتود بلادميسيون تاع لونيفرسيتي والدي او بي تاع بار اكزومبل لانستيتيو، هنا ما يصلحش. و بار اكزومبل انت جبت لادميسيون باكالوريا وجبت السي اي كيو تاع باكالوريا ومن بعد ندمت وطلبت ميتريز وعطوها لك، ما تقدرش دوموندي بالسي اي كيو تاع باكالوريا ميتريز، ما تقدرش. وكيف من ميتريز بار اكزومبل جيب ميتريز في لادميسيون وبعثت لهم وجبت السي اي كيو وعاود تهبط دومونديت لادميسيون تاع باكالوريا حبيت دوموندي البيرمي ديتود بالباكالوريا، دونك هنا ثاني ما يصلحش. دونك وين يصلح السي اي كيو؟ يصلح كي بار اكزومبل تبدل لونيفرسيتي، بار اكزومبل عندك باكالوريا في لافال ورحت عاود جبت لادميسيون ريموسكي، هذه يصلح. بصح تبقى في السيكل يونيفرسيتير واحد بك، ما تقدرش بار اكزومبل كل ما تطلع النيفو يتعاود السي اي كيو، كل ما تهبط النيفو ولا السيكل يتعاود السي اي كيو، فهمتوا؟ ما يتعاودش في حاله وين بدلت لافاك وريحت في الميم بروغرام، تسمى رحت من البلاصه لبلاصه واحده اخرى وريحت في لو ميم بروغرام، هذاك ما يتعاودش السي اي كيو ما يتعاودش، فهمتوا كيفاه؟ وان شاء الله تكونوا لاباس. راح يجيو لي فيديو واحد اخرين. فوالا انا درت لكم بتيت سوربريز، راني كريت السيت هذا سميتو ميغراسيون دي زاد، مازال راني نخدم فيه، بالك واحد شهر ولا شهرين يوجد باسكو راني نخدمو وحدي. ادعوا لنا ان شاء الله ندير لكم موقع تسمى فيه كلش دو ا زد، ماشي كيما الاخرين كي ما على باليش يعطولك برك لمحات، ولا انا نهضر لك في كلش على ليميغراسيون، على البيرمي ديتود، بيرمي ترافاي، في ليميغراسيون عندنا اونتري اكسبريس ولا ترشيح المقاطعات ولا اريما والبيرمي ديتود، نهضروا على لي زادميسيون، على السي اي كيو، على ليزونيفرسيتي، نهضروا فيه في كلش. هذا الموقع يعني مازال ما لونسيتوش، راني نخدم فيه باسكو راني وحدي، ونتمنى لكم تنجحوا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.